السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ هاني الامور كلشي مزيان. المهم الاخوان، بعد ما كنا جبنا لكم اكسنت نوبيا 50 اللي كيدعم الواتساب، الاخوان هاد التليفونات العاديين، تليفون عظم فيه الواتساب. من بعد هذاك نوبيا 50، الان اخوان جبنا لكم نوكيا. هذاك نوبيا الاخوان لقى اقبال كبير جدا، كان بثمن مناسب، كان ب 300 درهم. المهم لقى اقبال كبير، الناس داوه خداوه خدموا به مزيان، لقاوه زوين ناضي صراحة، شكروه عباد الله شكروه. دابا الاخوان جبنا لكم نوكيا 6300. هاد التليفون الاخوان نوكيا هذا راه كيدعم الواتساب كما كتشوفوا في الكرتون، ها هو الواتساب والفيسبوك، شفتوه؟ هذا كيدعم الواتساب الاخوان والفيسبوك وبثمن جد مناسب. بلاتي نفتح لكم التليفون الاخوان تشوفوه بعدا هو الاول، شوفوا ال design ديالو عاد باش نقول لكم الثمن. الثمن راه ثمن مناسب الاخوان، هذا هانتوما كما كتشوفوها هو 6300 الاخوان، نوكيا 6300. هاد التليفون الاخوان كيدعم شريحتين كما كتشوفوا، نانو صغيره، شريحتين و carte mémoire كتسيبورتي حتى ل 32 جيجا، تقدر دير فيها carte mémoire حتى ل 32 جيجا. هذا الاخوان كما كتشوفوا هاد نوكيا هذا 6300 كيدعم الواتساب فيسبوك وبثمن جد مناسب الاخوان. الثمن اللي غادي نديرو ليها اخوان هو 229 درهم. هذا 229 درهم، فيه الواتساب، فيه فيسبوك، فيه connexion. المهم الاخوان اللي بغاة مرحبا. نشوفوا العلبة شنو كيجي فيها. كيجي فيها ال chargeur ديال نوكيا كما كتشوفوا، وكيجي البطاريه، batterie ديال نوكيا، هادشي اللي كاين. les écouteurs الاخوان راه ما كديرهمش نوكيا، ما بقاش كديرهم، ما عرفت علاش. كاين بعض الهواتف اللي كدير فيهم les écouteurs والبعض لا. المهم الاخوان كما قلت لكم الثمن ديال هذا 229 درهم. اللي بغى شي حاجة الاخوان عند الكترو فضل الله مرحبا، راه غادي نخلي لكم الرقم ديالي هنا، اللي بغى شي حاجة يتصل بيا، راه فيها الواتساب فيها كلشي. والمهم كما كتشوفوا راه عندنا واحد الكمية هنا، المهم شي 20 pièces تقريبا اللي كاينه، اللي بغاها مرحبا. يلا الاخوان السلام عليكم.